هاد السيدة صيفطات لي التصويره وقالت لي واش عندك فكرة على هاد الديور اللي كيتبناو، وانا غادي نمشي نشوف ونضرب دوره تما ونقول لكم شنو كاين. وكاع اللي عنده شي طلب تيقلب على شي ديور ولا شي مواصفات يصيفطهم ليا، يا اما هنا audio يا اما يصيفطهم ليا في واتساب. المهم انا كنت غلطت من طلعه، خاصني نمشي حتى لواحد طلعه اخرى عاد نطلع نشوفهم. المهم انا وصلت ليهم، صراحة عجبوني، فيهم R+4، الشراجم كبار و كيبان زعما البنين بني مزيان وكل شيء بخير. مشيت شفتهم، ضربت دوره تما كما تشوفوا دابا. كما كتشوفوا زعما كاين بزاف ديال les immeubles، بحال شي مجمع سكني، وكاين en face ليهم هنايا واحد الحفرة لهي ما عرفتهاش، دابا نمشي نشوفها. جاتني غريبة ديك الحفره، واش هذاك فين كيتجمع الماء او لا شنو كاين تما؟ انا نمشي نضرب شي طلع على ديك الحفرة شنو كاين تما. ولكن هاد الديور عجبوني صراحه، كيبان البني مزيان، الشراجم كبار ماشي صغيورين، و تا R+4 ماشي غير زعما R+6 كما كيوليو دابا l'économique تيديروا. انا كنشوف هذيك الحفرة تما، ما عرفت شنو كاين تما، جاتني تيبان لي البني، تيبان لي حفره، خفت لي يكون تما كيتجمع الماء وتيدار الخناز ولا شي حاجه. انا دابا غنمشي نشوف. وهنا كما كتشوفوا راه كاين مجمع كبير فيه بزاف ديال les appartements، بزاف ديال les immeubles، وغنمشي نسول شي واحد تما باش يقول لي واش هادو واش ديال 25 مليون ولا moyen standing ولا هذا المشروع ديالاش. alors سولت، قال لك هذا المشروع ديال صحاب الكاريان ديال bidonville ماشي للبيع. هنا فين غتكون 25 مليون؟ سولت واحد السيد تما، قال لك هادو راه ماشي للبيع، ماشي ديال 25 مليون، هادو صوباتهم الدولة لصحاب الكاريان، وهنا غيكون projet ديال 25 مليون ولكن ماشي دابا، حتى يساليو هادو ويساليو شي projet اخر عاد غادي يبنيو هنا. المهم انا نخليكم الموقع فين واي، مرة مرة جيو سولونا باش ماشي تقولوا لي ما بقاوش، جيو سولوا. une fois يبدا البني، بنادم خاصو يزعم ويتوكل على الله. هنايا كما كتشوفوا هذه هي الحفرة اللي قلت لكم، ولكن بانت لي غريبة هنا كيفاش انه حفره لتحت كاين مجمع سكني وكاين les immeubles وكاين ناس ساكنين وكاين تيرانات، ولكن هذه راه حفره كما كتشوفوا هنا، راه حفره هذه. ما فهمت والو كيفاش هذا ال plan هذا، اول مرة نشوف انه الفوق كاين البنايات وكاين واحد فهمتي واحد الهبطه ولا بحال الحفرة، ولتحت كاين عاوتاني مجمع سكني والناس ساكنين والناس بخير والحياة سعيده. جاتني هادشي زعما ما عمرني ما شفتها، ولكن الله يسهل الامور. واللي بغى يعرف localisation ديال ال projet ما عليه الا يدخل فينوي.com ويكتب الكود ديال ال projet اللي هو 25 M 1، يعني 25 مليون واحد، 25 M 1. كما كتشوفوا هنا غيديك ال projet فين كاين وغيعطيك جميع المعلومات ديال ال projet، البلاصة فين جا، المعلومات على ال quartier ديالو. كما كتشوفوا هنا المعلومات على ال projet، ال quartier، واش حدا جامع، واش حدا مدرسه، واش حدا ال parc فين يلعبوا الدراري، معلومات على المنطقه، معلومات bien sûr على ال quartier. وهنا كاين لتحت كاع تقدر تورك على Waze باش تمشي دير une visite وتشوف واش بدا 25 مليون ولا باقي. مرة مرة سيروا تما وشوفوا واش بدا ال projet باش تكونوا من الاوائل وما تطيحوش ما بقاش stock.